يصبحكم بالخير. لازم مويه دافية. طب انتم ما تدرون ايش بسوي. طبعا خالد نايم وجبت مويه دافية وبكب عليه على انه سواها بنفسه وهو نايم. المشكلة ما اقدر اصور سناب لانه بيكون فيديو طويل جدا، لازم اثبت الجوال، عشان كذا بثبت الجوال ونصور فيديو كامل بعدين ننزل هنا. خالد، خالد قوم يلا، يلا قوم، يلا راكان، يلا. طيب يا خالد؟ ايه صح صح. يلا يا خالد. يلا خالد يلا. خالد. طيب. يلا قوم. طيب. يلا يا شيخ راكان يقول يلا بنطلع الحين. خالد بالله تكفى نتأخر، يرحم والديك. طيب. والله ترى ورانا حلاق، ورانا دنيا. روح الحق. قوم. روح الحق. يا ابني أخر. ايش قوم الحقكم؟ قوم يلا. لا يكون يا حيوان سويتها؟ سويتها؟ مويه مويه والله. قوم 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 يا مويه والله مويه. مويه مويه، كبينا مويه والله. تعال تعال الله يرجيك. خلاص قوم قوم قوم. خلاص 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 والله خلاص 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 خلاص. اهدى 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 اهدى. خالد مزح واستهبال وزي كذا، لا تزعل. بالله شعورك انه انت يعني سويتها على نفسك؟ اوكي ورينا الفيديو، ترى ما شفته. صافي لبن يا خالد. اني كمان. المهم حبايبي. رجال.